السلام عليكم، نهاركم مبروك. هاد الفيديو درتو غادي نشوف به محاولة باش نفتح به واحد القناة أخرى، لأن القناة الأصلية تبعها ال signal وحبسوا لي ال direct. كندير فيديوهات direct حبسوهم ليا، ودابا وليت كنقل فيديوهات من خلال التصوير في التليفون عاد ونقلو لليوتيوب. وفتحت صفحة جديدة هي هاد الصفحة هادي، والمطلوب ان تكون 50 abonnés، نوصل ل 50 abonnés عاد يولي عندي الحق يطلقوا ليا الفيديوهات en direct. ونتمنى باش كاع اللي مثلا يعرفني يعرف ولا مولف يشاهد الفيديوهات ديالي ولا c'est difficile دابا باش نوصل كاع عند الناس اللي كانوا كيتعاملوا معايا ولا كانوا كيشاهدوا القناة ديالي، الا ان ممكن يشوفني شي واحد من الناس اللي كيعرفوني وينقل الخبر الاخرين او لا يوزع او لا على الاقل abonner، دير abonner، لان في ديك abonner خاص على الاقل 50 abonnés باش تولي عندي l'autorisation، باش يعطيوني l'autorisation ديال ندير فيديوهات en direct. وان شاء الله نديرو هذه قناة احتياطيه في حاله اذا ما بقات مبلوكيه الاخرى نوليو نخدموا على هذه. ونتمناو باش الاخوان المغاربة اللي يهتموا بالشان المغربي الجزائري ويبغيو يسمعوا شوية يشاركوا معنا في هذه الصفحة الجديده، en attendant توقف على رجليها حتى هي ويوليو عندنا الحق نديرو des vidéos directes، وديك الساعة نناقشوا عاوتاني من جديد. هذا الفيديو درتو باش كنطلب داك كنسعى انني نجمع واحد 50 abonnés باش يطلقوا لي ال direct عاد ونرجعوا الا ان القناة ما غاديش ترجع كما كانت الاولى، كانوا فيها واحد شوية تبارك الله ديال les abonnés ووصلت المليون مشاهده، يعني بدات القناة كتوقف على رجليها. ذباب شنقريحه ما غاديش يخليها، c'est normal، لان كتمسهم في العمق. هاد القناة من القنوات اللي كيمسوهم في العمق، يعني كتمس الداخل ديالهم، كتحرك داكشي اللي في ال subconscient ديالهم، في اللاوعي، داك اللاوعي عندهم كنحركوا ليهم انا في هاد القناة هادي. وداكشي علاش حاربوني وكثروا عليا في les signals تا توقفوا لي القناه، شبه توقيف، لان محيدين لي ال direct. نقدر نقول فيديوهات بحال هكا نصورو من بعد نقلو لليوتيوب. ونتمنى باش الاخوان المغاربة يساهموا في هذه القناة باش حتى توقف على رجليها. والسلام عليكم وشكرا للجميع مسبقا.